السلام عليكم أصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله يا رب تكونون الكل بخير وصحة وسلامة. وأول ما أبدي اليوم فيديونا، طبعا أعتذر من عندكم أني إنه تأخرت عليكم هواية. وهذا فيديونا لليوم روتين تنظيف العيد. طبعا أنا لحد الآن ما شايلة فراش الشتاء، راح هسه أشيله لأنه أخاف على ابني إنه يتمرض، وراح أشيل فراش الشتاء كليته وأنظف وياكم، وراح تشوفون خطوة بخطوة. وإن شاء الله يا ربي كل عام وأنتم بألف خير مقدما. وخلينا نشوف منو اللي بعدهي ما منظفة، منو اللي نظفت، منو سوت كليتشة، منو بعدهي. أني والله سويت كليتشة بس بعدني لحد الآن ما منزلت لكم الفيديو، لأنه شوية كنت منقطعة عنكم بسبب ابني والله مريض فانقطعت يعني. فهسه الحمد لله تحسنت حالته وخير من الله. وإن أول ما بلشت شلت هاي مفارش التخم كليتها، راح أخليها بالغسالة، أنزل البردات، أنظف التخم وأشيل الفرشة بالقاع. وهنا خليت المفارش مالت التخم بالغسالة، خليت التايت وخليت المعطر، وراح أخليهم ينغسلون على راحتهم. وهنا راح أنزل البردة. وهاي بعد ما نزلنا البردة راح أبدي أنظف التخم. هنا سويت هيجي مثل الخلطة، يعني شوية قاصر وشوية معطر وزاهي يعني مجموعة من المنظفات خبطتها، وبديت بهاي الطريقة. عندي هاي يعني مالت مواعين، مجلافة مالت مواعين نظيفة ما مستخدمة، وبديت أنظف بيها التخم. هو نظيف ما بيه شي، بس هيك يعني من التراب والهذا، لأنه يعني بالبيت ما يقعدون هواي هنا بالصالة، فهيك أنا حبيت يعني من التراب أو إذا أكو فد شي أو هذا كليته راح يروح. طبعا طلع يلمع لمع. وبهاي الطريقة، وبعدين بوصلة نظيفة أمسح هذا الزاهي والاسمه. وهنا أنا سويت هذولي وشون طلعوا، كان شكلهم يعني مو هيجي. علبت البنكات عليه، هسه راح يبس، وراح أبلش هسه أمسح بالأرضية. طبعا أنا نظفتها يعني قبل ما أنظف التخم، بس هسه رجعت له يعني هيجي مسحة خفيفة. وهنا بديت أمسح بالطبلات وأنظفهن، وغيرت يعني كنت مخلي عليهم الشغلات الرمضانية وهاي، فشلت من يمهن، خليت هيك أشياء بسيطة، لأن عندي هذا ابني يحب هاي السوالف، ما يقبل أشيلهم. يعني شلت من يمهن، بس خليت بالرغم أنه بعد بيهن لازم أشيل من يمهن، فقلت من يقرب العيد أشيل الباقيات. وهنا أنا بديت أغسل بزرة عصا موسى، هي عصا موسى، زهرة البامبس، هو إلها أسماء، بس الاسم اللي ماشي عليها إنه هي عصا موسى. هنا بديت أغسل القارورة مالتهم. وأنظفها. وهن همات أغسلهن، بس أخليلهن يعني مي فلتر، ما يصير يعني بنات، يعني ما يصير تخلولهن مي من البوري، لازم مي فلتر. واستخدم لهن قطرة، هسه راح تشوفوها قدامكم، هاي قطرة خاصة بيها يعني حتى ما يذبلون ولا يعني يموتون أو شي. هاي القطرة فد 3 قطرات 4، وتخليها. وبنات أرجع أقول لكم إنه هذا فيديو اليوم تحفيزي وليس تعليمي، يعني أني أشوفها بنفسي مرات إذا أتابع هواي بنات إنه أشوف هيجي فيديوهات صراحة صدق يعني أتحفز وأقوم وأسوي وأنظف. وهذه مرات يعني الإنسان لو يتعاجز لو ما له خلق لو شي، بس من يشوف شي قدامه يتحفز يعني صدق.